رفعت راسنا والله يا اسعد يا بطل الابطال، بطل الابطال هذا. عاد لانه شو صار؟ شفت الضبع هجمت على عاد بده يهربني، وين راح؟ قلت له وين راح؟ طحشت ايدك بحنك لجوا، قلبته، مسكت الدنبه من جوا وقلبته لحكي صار ضل عيط لي اسعد اسعد. ما خفت؟ ما خفت له اسعد؟ لك عادي هو ضبع، شو بدي خاف انا يعني؟ ابو ضاي عمل لي اسعد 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 ما اسعد، ضبع راح الحارة حكيت. ابو ضاي. مسيكم بالخير يا جماعة الخير. اهلين، مساء الخير. تعال اشرب شاي. راسي. الضبع وفسخنا هذيك الفسخ يا جودة حية دير بالك. دخيلكم دخيلكم، ولك شو جاب لها؟ ولك شو جاب لها؟ ولك تعضي يا بديعة يا رجال يا بديعة رجال. لك على شعرة كانت قرصتك لولا بديعة البطلة مرت البطل. لك والله أحلى مخزن لبديعة. بتعرفي وليه بديعة؟ ما تقلي وليه، مثل ما انت بطل انا كمان بطلة. بتعرفي وليه بطلة؟ شو؟ حاسس هيك انه باطنتي عم توجعني مشان هذا جودة. انا طلعت بطل وهو طلع تشتوش. هو تشتوش؟ شو بدك تعمل له يعني؟ يعني اي شيء، المهم هيك يصير بطل مثلي قدام اهل الضيعة، مو حلوة.